العشق خلل أصلاً في العلاقة. طيب ما هو العشق؟ إيش مؤشرات إني أنا عاشق ولا أحبه بزيادة؟ جيد؟ واحد، في أشياء مهمة جداً. واحد، فرق في العلاقة، في فرق بين حاجتين. أنا أضحي علشان أحبك ولا عشان أخليك تحبني؟ فرق. هذا واحد. اثنين، في 3 مؤشرات إذا وجدت في العلاقة أنت عندك مشكلة تعلق. 3 مؤشرات. واحد التفكير فيه عند غيابه، والتركيز عليه عند حضوره، والتملك له عن الآخرين. إذا وجدت هاي ال3 أنت ماشي غلط.